النهاردة هنعمل مع بعض أحلى صينية فراخ مشوية كده بالبطاطس، حاجة كده مختلفة. بصراحة أول مرة أجربها ومش هبطلها أبدا. هناكل الفراخ بطعم المشوي جميل جدا، وكمان جنبها صينية بطاطس كده بدون إضافة أي سوائل خالص. يعني هناكل الفراخ المشوية وصينية بطاطس ني في ني كده مع بعض، هما الاتنين حاجة كده رهيبة جدا. يلا بينا نعرف طريقة تحضيرها وازاي أنا كمان عملت الفراخ بطعم جميل جدا، فراخ مشوية وكمان بطاطس ني في ني بطريقة صحية جدا. أول حاجة هنا معايا بصلة وطماطم وفلفل، طبعا دول ضروري جدا علشان أتبل بيهم الفراخ. هروح أضربهم في الخلاط، بعد كده هجيب الخليط ده في بولة تكون مناسبة. طبعا دي افضل طريقة علشان نطلع الفراخ المشوية. عموما مع كل المشويات هجيب معلقة من الملح وكمان معلقة من الفلفل الاسود، وهفضل اقلبهم مع الخليط ده. دي افضل خلطة علشان نعمل بيها اي مشاوي. زي ما انتوا شايفين هنا بعد ما قلبتها كويس هضيف حوالي معلقة كبيرة من زيت الزيتون، وهقلب الخليط ده من تاني لحد ما يتجانسوا كويس مع بعض. وهنا هكون طبعا منضفة الفراخ ومقطعاها قطع تكون يعني صغيرة أو متوسطة، وهضيفها في الخليط ده. طبعا هسيبها مش أقل من 3 ساعات علشان تتشرب كويس جدا وتديني طعم المشاوي. وهجيب صينية عادية كده وهاخد الخليط ده وعلى الفرن حوالي كده ربع ساعة. زي ما انتوا شايفين طبعا هي لسه ما استوتش، لكن أنا اديتها تشميعة. بعد كده هروح أضيف البطاطس، طبعا كنت مقطعاه شرايح يعني بطريقة بطاطس عادية جدا. طبعا الخطوة دي أنا عملتها علشان أتأكد من سوى الفراخ، إن أنا خليت الفراخ ربع ساعة في الفرن الأول، بعد كده طلعتها وضفت عليها البطاطس كده بدون إضافة لا مثلا طماطم تاني ولا بدون إضافة بصل، لأن الخلطة بتاعت المشويات لسه موجودة طبعا، فهتديني طعم رهيب جدا للبطاطس. واتأكدت من سواء البطاطس والفراخ، خدت معايا حوالي تلت ساعة كده كمان في الفرن. عايزة اقول لكم طالعة معايا زبدة، يعني الفراخ تحفة جدا مستوية، ريحتها جميلة جدا. البطاطس ملهاش حل، يعني مش محتاجة كلام، بطاطس كده تتاكل لوحدها من غير الفراخ بسبب جمالها. لكن انا هنا حبيت الفراخ كده تاخد معايا طعم المشاوي، فجبت فحمة كده وحطيتها. حطيت كمان عليها معلقة صغيرة من الزيت، وابتديت كده اغطيها علشان خاطر الدخانة بتاعت الفحم ما تطلعش كده وتتشرب كده الفراخ من الريحة دي. وانا هنا كده رشيت رشة كده من الخضرة، ادتني منظر وريحة جمال جدا. عايزة اقول لكم الصينية تتاكل اكل، يعني شهية جدا، طريقة كمان سهلة وسريعة. يعني لو عندك ضيوف ومستعجلة ممكن تعمليها وتعملي كده خلطة فراخ جميلة جدا، كله كده ني في ني، كله كده هيستوي مع بعضه، هيدي طعم جميل جدا. طبعا كنت محضرة رز حبة وحبة. طبعا ابتديت اغرف زي ما انتوا شايفين، شكل الطبق جميل جدا، وجبة كده سريعة. عايزة اقول لكم ان الطريقة دي فعلا من الطرق السهلة اللي هي ممكن تعمليها للأولاد كده بسرعة. طبعا بالنسبة للستات اللي بتشتغل أو الستات اللي هي طبعا وقتها ضيق طبعا، خصوصا في أيام المدارس، ممكن تعمليها كصينية للغدا سريعة كده. عايزة أقول لكم طعم الرز مع البطاطس مع الفراخ فعلا تحفة. أتمنى أنتوا تجربوها بنفس الطريقة. كمان الطريقة هتعجبكم، طريقة الخلطة بتاعة المشاوي عموما. دي الخلطة اللي هي يعني بيستخدموها في المطاعم الكبيرة، هي بس طماطم وبصل، هتطلع معاك الفراخ زي الزبدة زي ما انت شايفة كده. اتمنى ان انتوا تجربوها بنفس الطريقة دي وبنفس الخلطة، لان هي هتعجبكم جدا.